جبلة نورت. شكرا يا إسلام. هلا يا فهد، هلا هلا في الشمري، هلا يا ماريا. أنا اللاذقية يا عصام. هلا يا قصي. هلا يا أيدي. ايه تماما. هلا يا سامر. هلا يا سلطان. هلا يا ايتي. تجارة واقتصاد. انت من وين يا قصي؟ شو بتدرس؟ شو بتشتغل؟ شكرا يا ابو يزن. لازم الوكيل يعلمك يا احمد، مو انا. قصي مو قصي، شو يعني؟ تقليلي. هلا يا ايدي، هلا يا هادي، هلا رامي، هلا يا بادمان. ما بدلعك، شوف اللي بيدلعوك شو بيقولوا لك، خلي هن يقولوا لك، بتعرف. هلا يا ايدي. هلا يا امين. هلا يا الهيبة، ان شاء الله دائما مبتسم يا ابو يزن. هلا يا محمود. هلا يا عبادة. سكون القلب، شو حلو، شو عم يمر اسماء حلوة. هلا يا احسان. هلا يا حيدر. هلا يا أحمد. شكرا يا سكون، سكون القلب. لا عن جد حبيت الاسم. أنا من سوريا. إحسان أنت من وين؟ نورت. هلا يا باتمان. سكون القلب من وين؟ إيه شكرا، حبيت الاسم سكون. هلا يا بشار، من وين يا سكون القلب؟ هلا يا عبد العزيز. ريف حلب، نورت. مرحبتين يا عبود. هلا يا إحسان، ضل بألف خير، bye bye. شكرا يا سكون القلب. مرحبتين يا محمود. طب ليك سكون القلب، والاسم هون هدوء المطر كمان كتير حلو. هلا يا ايدي. هلا يا همام، نورتوا جميعا. هلا يا كاسر، هلا يا اي دي. كأنه النت عندي بلش يضعف. إذا بس حدا بيكتب لي إذا كان النت كتير ضعيف قولولي، إذا صوتي عم يقطع أو إنه ضعف النت. تمام، إيه okay. ليه ما بعرف ليه عندي صارت الصورة عم تكون ثابتة شوي، هيك عم اسألكم. هلا يا أيمن، نورت. هلا يا محمد. أيمن كيفك اليوم؟ شو الأخبار؟ هلا يا ملامح عايدي. هلا يا عباس. أنا من الساحل، من اللاذقية، سكون القلب، قريبين ما عنا كتير بعد. يلا إن شاء الله يا رب موفق يا أيمن. هلا يا مازن. هلا يا ريم الهوى. تماما تماما أبو يزن، كأنك ما غنيتي اليوم. غنيت بس مرة، كان في عندي داعم أيمن. لا صار لي شوي ما غنيت، بس لما كان الداعم. هلا يا محمد، هلا إبراهيم، هلا يا ابن سوريا. okay، إيه ريتك قلت لنا حتى نتابعك أيمن. أي ساعة كان؟ هلا يا سجودي.